Welcome back يا شباب. احنا النهارده هنتكلم عن اليوفي فلاد لايت اللي هي بتتركب على باب الجراج تنور. النهارده فيها كاميرا وتسجل والانجل بتاعتها ممتازه. بتركب في الباك يارد. طبعا دي مش بطاريات، دي لازم تتوصل بكهرباء. في مكان الفلاد لايت اللي عندك فوق باب الجراج هتشيله وتركب اليوفي. التكلفة مش غالية، ملهاش monthly fee. هي فيها internal storage و you can access it عن طريق الموبايل. بتنزل الاب زي ما عملنا بالظبط في الكاميرات بتاعت يوفي، زي ما ركبناها واشتغلنا عليها. دي نفس الكلام بالظبط. الكاميرات دي بتشتغل day and night، فيها night vision full HD 1080p free local storage, work with Google Assistant and Alexa. تعالوا نتكلم أكتر عنها. فيها alarm بيضرب صوته عالي جدا. ممكن تعمل active لزونز معينة. لو انت عندك الشارع عربيات كتير رايحة جاية، انت ممكن تكسكلود الشارع، تخلي بس الباك يارد او الفرونت يارد بتاعتك من غير اللي حواليها. فيها two way audio، ممكن تتكلم لو حد دخل عندك تتكلم معاه او يعني تحاول تخوفه بطريقة ما. طبعا الداتا سكيورد بين الكاميرا وبين الستورج بتاعتها. فيها النايت فيجن. طبعا هي waterproof IP65 and زي ما قلنا فيها two way audio. تعالوا نعمل unboxing ونشوف ايه اللي جاي في البوكس وهنحتاج ايه عشان نركبه. اوكي، زي ما انتم شايفين يا شباب هي جايه تقريبا جاهزه. اوكي، حتى عاملين بري وايرنج عشان تعمل لها الاول الانيشال سيت اب، بعد كده تعلقها. فانت كل اللي عليك تعمله انك تفك الثلاثه دول. ده تويست يفك، تويست يركب، وتركب مكان اللي موجود عندك. اوكي، وتشتغل ما فيهاش مشكله خالص. You can adjust both. You can adjust the camera up and down and it's كل حاجة movable and adjustable. ثبتها فيها طبعا دي الكاميرا، ده السبيكر والمايك، وهنا الموشن ديتكشن والكاميرا عندنا التو لايت. اوكي، خلونا نشوف في ايه تاني جوه البوكس. هيجي اكيد معاها المانيوال بتاعها. اوكي، عندنا شوية تولز. ده الكويك ستارت جايد، ودي المونيتورنج ليبل ممكن يتلزق على الازاز عشان الناس تبقى عارفة ان انت عندك مونيتورنج سيستم. وده البرايفسي سيتنجز. وهنا عندنا مجموعة سكروز. ده اس هانج، ده عشان مؤقتا وانت بتعلق الفلاد لايت بتشبكها من ايد وتعلقها لحد ما تركب الوايرنج، بعد كده تقدر تفك دي. فدي بس تساعدك في التركيب. وعندك هنا ده المسمار الاساسي وده الهانج. So that's it. كل حاجه عندنا جاهزه. اوكي، لازم نعمل الاول انيشال سيت اب هنا، نجربها نتاكد ان كله تمام، بعد كده نركبها هنا. alright. اوكي يا شباب، يلا نعمل السيت اب مع بعض. اول حاجه هنروح على الاب، داونلود الاب واعمل ساين اب، او لو عندك اكونت اعمله لوجن. خش على Floodlight Cam and make sure you are US and Canada or Canada. يقولك Floodlight turn on، وما تبصش طبعا عشان عينيك لان هي زي ما قلنا 2500 luminous. so دلوقتي ندوس next. allow the app, plug in the power and turn on الكهرباء. زي ما انتوا شايفين احنا مغطيين عشان عينينا. plug in the power cord. solid red، هي ثابتة معانا solid red. هنقوله next، هنستنى لحد ما الأحمر ده يقلب
not solid هيبلينك كده بالظبط. هنقول له it's flashing red. Press the button on top until you hear a beep. اوكي في زرار هنا بتاع السينك زي ما احنا متفقين قبل كده، بتدوس عليه بيعمل سينك للكاميرات مع البيز او بيعمل سينك هنا برضو. تمام، عمل بيب. واحنا دلوقتي it's flashing white، هنقول له flashing white yes. عايز تخليها تجوين الواي فاي، فاحنا هنقول له join الواي فاي. جميل. دلوقتي detection. اوكي this is الواي فاي نيم اللي انت الموبايل عليه، فبالتالي هي اخدت نفس البروفايل. is gonna ask you for the password. هنحط الباسورد، نقول له next. is gonna take the profile for the Wi-Fi and communicate to the Wi-Fi. join. تمام successfully connected. هنقول له next. اوكي هتحطها فين؟ عندك كذا اوبشن، ممكن على الجراج دور. طبعا لقط على طول ان فوق في motion detection عشان احنا we didn't set up it yet. جراج دور باك يارد دي هحطها في الباك يارد، فانا هقول له دي باك يارد next. اوكي اتفرج على الفيديو وهيقول لك ان محتاج تبقى بعيد عن الارض 9 feet. الانجل بتاعتها جميلة جدا يا شباب، جدا يعني. يبقى في المكان اللي انت عايزه و it's solid white دلوقتي، فاحنا هنقول له it's solid white. remove، عايزك تشيل دول remove the light protection film lens. طيب احنا بعد ما هنركبها هنشيل بقى البلاستيك ده كله، احنا هنسيبها عشان ما تاخدش بصمات. وهيتست الانترنت كونكشن تاني بعد ما تركبها في المكان عشان يتأكد ان الكونكتيفيتي ما فيهاش مشكلة. تعالوا نتكلم على السيتنجز بتاعت الفلاد لايت. انت بعد ما بتنزل هنا بتقول لها سيتنجز، وبعد كده هنا ده البليس او اسمها، كاميرا اون، ستاتس ليد and so on. ممكن تشيل اللوجو ووتر مارك. لايت سيتنجز enabled. لو دخلنا على اللايت سيتنجز هتلاقي هنا البرايتنس طبعا معمولة فول عشان تنور على قد ما تقدر. motion trigger enabled، اول ما يديتكت motion. الديستانس هنا معمولة maximum that's fine. timer for light، يفضل قد ايه النور منور لو حس بموشن. انا I would say مثلا على الاقل دقيقة. اوكي زي ما اتفقنا ده اللايت سيتنجز، ده الموشن ديتكشن. جوه الموشن ديتكشن تقدر تحدد اكتيفيتي زونز، الاماكن بالظبط اللي انت عايز الكاميرا تحس بيها بعيد عن الشارع. ممكن تقص الشارع خالص تخلي بس الباك يارد او الفرونت يارد. بعد كده عندنا هنا ريكورد سيتنجز، يسجل قد ايه ويستنى قد ايه interval between كل كليب. فانت هنا تقدر تغير الكليب لينث، مثلا خليها 120 وخلي الانترفال 0. هي كده كده will end الريكوردينج if the motion stops. هلو يا شباب، دلوقتي هنعمل تيست للموشن سنسور بتاع الفلاد لايت. انا ركبتها هناك وهبتدي اتحرك وهوريكم الموبايل هيجيلي نوتيفيكيشن في خلال قد ايه. انا بتحرك دلوقتي وادي الفون. ديتكت الموشن وبعتت النوتيفيكيشن زي ما انتم شايفين. عايز اوريكم بالليل ايه اللي بيحصل مع الفلاد لايت. انا هبتدي دلوقتي اتحرك في الباك يارد، انا جنبه وشفته لقط على طول مجرد ان انا معدي من جنبه. فالرينج بتاعه حلو قوي، الكافرج بتاعته تحفة، الاضاءة بتاعته حلوة جدا. الفلاد لايت نفسه ميتال، الكاميرات بلاستيك. اتس فيري جود، وزنها حلو جدا
يعني سو بروفيشنال. ركبناها اشتغلت تمام او تستد، وهقول لكم لو في اي مشاكل ظهرت later on. لو عندكم اي كومنتس او اي سؤال اكتبوا في الكومنتس تحت. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب، لايك لو عجبك الفيديو. هحط لكم اللينك لو حد عاوز يشتري في الديسكربشن. اي سؤال يا جماعه كلموني او ابعتوا لي كومنت او مسج على الفيسبوك. الفيديو جاي هيبقى مفاجأة، استنوني.